القرنفل المسمار. نقوم بطحنه أو هرسه في الخلاط الكهربائي. يصبح عندنا بودر القرنفل هذا. استعملي القرنفل المطحون، وإذا صعب عليك ذلك يمكنك استعمال القرنفل هكذا بذور. نضع القرنفل في إناء قابل للطهي. ثلاث ملاعق كبيرة من مسحوق القرنفل، ونضيف لها كوب من الماء. أما هذاك المتبقى من القرنفل نصنع به مقشر للبشرة. أولا مرحلة المقشر: 3 ملاعق كبيرة من مسحوق القرنفل المطبوخ، نضيف له السكر، ملعقتين كبيرتين من السكر. اختاري الزيت المناسب لنوع بشرتك وضيفيها. أنا سوف أضيف زيت الزيتون. أنت ضيفي الزيت المناسب لنوع بشرتك وضيفي ملعقتين. يمكنك تطبيق هذا المقشر حتى للجسم، يستعمل للوجه، مساج دائري من الأسفل إلى الأعلى. اغسلي البشرة بعد استعمال هذا المقشر. هذا المقشر يستعمل مرتين في الأسبوع للوجه أو للجسم. ممتاز، يجعله ناعم كالحرير وصافي. وبعد ذلك ننتقل إلى مرحلة الكريم. كريم القرنفل المضاد للشيخوخة، المرطب للبشرة، المزيل للبقع والندوب والحفر. هذاك المغلل الذي حضرناه بالقرنفل المطحون نأخذ منه 4 ملاعق كبيرة. نضيف له ملعقة كبيرة من زيت جوز الهند أو زيت الجليسيرين. اختاري إما زيت جوز الهند أو الجليسيرين أو زيت الجليسيرين. نضيف له جل الألوفيرا. يمكنك استبدالها بجل بذور الكتان. يمكنك استبدال جل الألوفيرا الخاص بالعبوة بجل الألوفيرا الخاص بالنبتة.
اخلط جيدا حتى نتحصل على قوام كريم القرنفل لمعالجة جميع مشاكل البشرة. يمكنكم مضاعفة جل الألوفيرا على الاستمرار في التحريك والخلط حتى تحصلوا على القوام الكريمي المطلوب. هذا الكريم يطبق ليلة كاملة. في الليل قبل النوم ادهنيه على البشرة مساج وعلى الرقبة. يمكنك وضعه حتى على دائرة العينين حتى يتشرب الجلد تماما. ثم ضعي بعده كريمك المرطب الليلي ونامي حتى الصباح. في الصباح اغسلي البشرة ورطبيها. ضعوا كريم القرنفل في الثلاجة، اقفلوه جيدا لكي لا يتسرب الهواء إليه. هو صالح للاستعمال ل7 أيام. بعد ذلك اصنعوا كميات جديدة. كريم القرنفل يمنع ظهور التجاعيد والخطوط الدقيقة ويكافح الشيخوخة. إذا كان الفيديو مفيد لكم اعملوا لايك واشتركوا في القناة أعزائي، فضلا وليس أمرا.